اخواني وسجلوا مكالمتي، سجلوا الكلام. قال دكتور اطلب منك طلب، وانا اقسم بالله لا ازيد حرف ولا انقص حرف من كلامي، وهذا الاذان دا يأذن، والله على ما اقول شيء. قلت له قول. قال دكتور انت حسب كلامه هو ترند والعالم دا تتابعك وبثك موجود وكذا وعندك هدايات. قلت له ايه. قال اقترح عليك اقتراح. قلت له قول. قال شنو رايك نجيب واحد؟ قلت له ايه. قال ندعي انه هو من بيت الشيرازي. قلت له ايه. قالوا نقول هذا مهتدي ويمدحك ويقول انت اثرت علينا. قلت له اسمعني مصطفى، من السهل انت تسوي هذا الامر وتخدع الناس، بس وين صار الاخلاص بالدعوة؟ وين صار الله عز وجل؟ الله يرفع قدرك. قلت له الله عز وجل وين صار عني وعنك؟ قلت له احنا خدعنا الناس. السلام عليكم دكتور، شلونك عزيزي؟ انا بالغالي، انا بالحبيب. سامحني شوية، مرات الاوقات غير ملائمه اخاف تكون. لا امرني اروح. الله يعزك ويخليك. دكتور هيك باختصار، بعد ذاك اليوم الاسئلة اللي انطرحت وكذا، اكو فد فقره يعني اكو ما ادري قاعدة فقهية تقول الغاية لا تبرر الوسيلة. نقدر نقول الغاية تبرر الوسيلة اعلاميا، بعد ما ذكرت عبارة انه سندخل الى حوزاتكم وسنباشر في حوزاتكم وسنبث من داخل حوزاتكم، من سالنا انه على وضع الشيعة ومحاوريهم. نقدر نرتب هسه ترتيبه الان، يعني انت اعلاميا دكتور صاير ترند بالردود على هذا حشاك الزبالة علاء ووعد وهذا ميثم مدري منو، فصاير ترند عندهم، صايرة في الضجة، بحيث انه حتى البث مال علاء انه كله تعال ناظر دكتور الباز، ليش سبيت الدكتور، انت ذا شجاع ذا كذا. فدكتور يحتاج ضربه اعلامية، يعني شوية صح المقدمة مالته قد تكون بها اشكال، فد بحاجة لضربه اعلامية. نقدر نهيئ شخص يدعي من بيت الشيرازي ونصعده بالبث. ارتب انا يعني الموضوع بيناتنا يكون فقط انه اهيئ شخص يدعي انه حفيد الشيرازي اللي ذول موجودين هنا بكربلاء، ويعلن انه انا ابائنا هيجي وانا اعلن وداخل بيوتنا داخل الحوزه مالتنا مال كربلاء مال الشيرازية، هذا البث سوى زلزال. صحيح يعني هو صحيح؟ لا يعني هو مو صحيح، فد اعلاميا لازم احنا نديره هيجي. الله يرفع قدرك. تكون فد اضافه ان شاء الله لطيفة، وانا بحط لك الاسئلة. بس لا تطلب من احد الصعود، راسلني الي. نعم هو بالاعلام راح ادخل انا بيه. بيني وبينك. ماشي. يعني راسلني على هذا التليفون. اي انا ما راح اصعد فيه. شلون؟ هذا التليفون ما راح اصعد فيه. تمام، انا مو بمال مصطفى، راح اصعد بمال الاعلام دكتور. ما عندي اشكال، بس راسلني. ماشي. قول لي انا موجود راح اصعد. ماشي ان شاء الله. ماشي حبيب قلبي. ممنون. هلا بالغالي، هلا مصطفى. هلا دكتور. هلا بك.